السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توجد معكم حبيب بكر من مدرسة إيكو إن في دروس تصميم الجرافيك. اليوم رانا في الدرس السادس تاع فوتوشوب، راح نشوفوا فيه أدوات تصحيح الأخطاء، كوريكسيون في فوتوشوب، كوريكسيون دي بيكسل. تبعوا معي. مثلا جبت هاد لا فوتو وحبيت نقي الوجه. كان أوتي قبالة نخدمو به اللي هو اوتي كوريكتور لوكاليزي، الا وهو هاد لوتي. هاد لوتي كيفاش راح نخدمو به؟ نكليك على لوتي، تجيني هاد الدائره الصغيره باش نتبعها. كما قلت لكم حرف با وحرف زا بالعربيه اللي هما لي راكورسي باش نكبروا ليبيسور تاعو. بون ما يخفيلكمش بلي لوتي هذا واش راهو الخدمه ديالو وشنو هي. الخدمه ديالو راح يدير كوريكسيون وين كاين الدائره تاعي. تما واش راح يدير؟ يروح يشوف في لي بيكسل. تما عندي لا فوتو تاعي، عندي الخطا هذاك الصغير هذاك ولا حاب ندير له كوريكسيون. واش راح يدير له؟ راح يجيب منا شويه لي بيكسل اللي يتشابهوا ويغطي الخطا هذاك. هكا نجي لهنا باغ اكزومبل هنايا ما نكبرش بزاف، نجي نكليكي غير هنا هكا راحت. واش كاين هنايا؟ راح بيان سير هنا راني خدمت به قباله. مثلا نقدر نجي لهنا ندير هكا، راني ندير كوريكسيون حتى نكمل نقي كامل لي بيكسل تاعي لا فوتو ديالي غير بالعقل. بيان سير نقدر نكبر ونصغر بلي توش اللي قلت لكم عليهم، وبيان نقدر نكليكي على الت وكليك دغوا تاع لا سوري نكبر ونصغر، نطلع ونحبر باش تبان هادي اختي. مثلا جبت لي بيسر تاعي هكا ونكمل، راني نكليكي ما نروحش نخدم به كامل باسكو هنا راح نفسد ليماج تاعي، مي نخدم ابان هكا ونزيد نكمل غير بالعقل حتى نكون نقيت لا فوتو تاعي غير بالعقل نبقى نتبع فيه هكذا. بيان سير حنا لوتي هذا ماحش يخدم وحده الخدمه، ماهوش راح يخدم وحده الخدمه كامل تاع الكوريكسيون ولا تصحيح الاخطاء. كاين بزاف لي زوتي تما راح نجو راني نحكي على لوتي وحده كيفاش نستعمل. داكوغ باسكو لوتي هذا راح نستعملوه في بزاف حاجات. داكوغ وكاين وين ما يصدقش راح نعاونو بدي زوتي واحد اخرين اللي راح نقراوهم في ليطار ان شاء الله. راح نحكوا عليه غير هو وكيفاش نصحو هاد الاخطاء الصغار. داكوغ ولا نقوا لا فوتو. بيان سير ما راحش نيتيليزيه غير في هاد لي زيماج، ماشي راح نيتيليزيه غير في هاد لي زيماج. نقدر نيتيليزيه في حاجات واحد اخرين. داكوغ اكزومبل مثلا عندي ايماج كيما هادية وحبيت نحي طيارة منها، نحيها كامل ندير لي كوريكسيون شغل نعتبرها كخطأ. هاد الطائرة نجي ليها ونجوز عليها هكذا نشوف كيفاش يدير كوريكسيون هكذا سي بون. كي شغل ما كانتش كاينه كامل هاد لافيون. تما نقدروا يوتيليزيوه في بليزيور ايماج ولا موديل تاع لي ايماج. داكوغ نشوفوا لوتي لي مورا. بون لوتي لي مورا كاين هنايا نبقى نكليكي عليها. كاين اوتي كوريكتور لوكاليزي وكاين تحته اوتي كوريكتور وشنو هذا اوتي كوريكتور؟ نجي نكليكي عليه ونشوف واش يدير. داكوغ بون جيست نكليكي يقول لي alt clic pour définir un point de source à partir duquel réparer l'image. D'accord تما لازم لي alt. وشنو لازم لي alt؟ نكليكي على alt. كي كليكيت على alt جاني هاد ليكون مثلا نجي نكليكي على هاد الطائرة واش مدلي هنا الطائرة هادية هاهي ترفدت تحطت فوق على سوري. نجي نعاود نديسينيها هنايا عاود ديسيني الطائرة هنايا. واش صرا؟ جاب لي هاد الطائرة هي لافيون هادية جابها حطها هنا. بصح الا راكم تروماركي نزومي شوية لي كولور تاعهم ماشي كيف علاش؟ هنايا جاني ان مود دانكريستاسيون. تما جبت الطائرة هادية جبتها من بلاصة راكو تشوفوا لا كولور هادية. داكوغ جيت حطيتها في كولور واحدة اخرى هنايا. لو كان نزيد نجي نحطها باغ اكزومبل هنا شوف كيفاش تجي.
وراكو تشوفوا هنا ليماج كيفاش ولات. هنا ليماج الطائره تاعها كيفاش ولات. علاش؟ باسكو ماشي كيف واش كاين هنا لا كولور تاع الاريير بلون تاع الطائره جيت حطيتها هنايا. هادشي نقدروا نوتيليزيوه كنخدمو كاش تكستور. تما حبيت نجيب كاش تكستور ونحطها مثلا نحطها في اريير بلون. حبيت ندير له هذيك التكستور. تما نروح نوتيليزي هاد لوتي. نشوف في دروس جايه ان شاء الله نعطي لكم ليكزومبل. داكوغ. دوكا واش كاين تانيك؟ عندي اوتي بياس. وشنو هو اوتي بياس؟ اوتي بياس راح يمد لي هنايا باغ اكزومبل هاد لا بياس هادية نرفدها. ما تنساوش هنا رانا نحكو في الكوريكسيون. تما واش راه لي زوتي هادوما دايرهم كامل باش ندير كوريكس. داكوغ. دوكا نجي نحكم هاد لا بياس هادية نرفدها. واش راح يصرى لو كان نرفدها؟ راح يجيب لي لا بياس هادية يقول لي خير بلاصه تشبه لهادي باش تتنحى الطائره هادي. تما نجي البلاصه اللي تشبه لها اللي هي هادي نكليكي كونترول دي صافي دير راني درت كوريكسيون لهادشي. راحت هاد الطائره تاعي كامل راحت. نزيد نسيي هنايا نزيد نحكم هادية نرفد لا بياس نشوف اريال بلون يتشبه لها. جو بونس كو هذا يتشابه. ندير هكا كونترول دي نحي لا سيليكسيون. شوفوا واش صرا. نجي لا ميم شوز هنايا نجي نسيليكسيوني هاد الطائره نرفد نشوف بياسه تشبه لها ابيبري هكذا كونترول دي سي بون. تما راني نقيت لا فوتو ديالي. هل هاد الشيء نقدر نوتيليزيه هنايا؟ اي بيان وي. تما لو كان تكون عندي مثلا كاش عفسه هنايا نجي نسيليكسيونيها لا بياس هادية نرفد نجيب وحده تشبه لها. نجيب وحده تشبه لها مثلا هكا سي بون دار كوريكسيون عاود تنحى. داكوغ. تما لي زوتي نقدر نلعب بهم كيما حبيت انايا. ونقدر باغ اكزومبل العكس. لو كان نروح نقدر ندير العكس. لوتي بياس نقدر نوتيليزيه العكس. باغ اكزومبل اوتي ديبلاسمون كاين هنايا اوتي ديبلاسيون بازي سيغ لو كونتيني. اوتي ديبلاسمون وشنو هو؟ يحب يقول راني راح نديبلاسي نعاود نجيب الطائره بكونترول زاد كونترول دي. هادية كي نروح لاوتي ديبلاسمون حبيت نبدلها بلاصتها. بون بريميرمون نروح نحي هادوما الزياده اللي راني درتهم هكذا نرفد هادي لابياس نجيب وحده تشبه لها سي بون كونترول دي نفس الشيء هكذا. هاد لابياس نجيبها من علي دي لي كوريكسيون. دوكا ليماج تاعي نقولو انا اللي صورت هاد ليماج وكي صورتها حبيت الطائره تاعي تكون في الوسط تكون اكزاكت في الوسط. داكوغ. مثلا هنا حبيت الطائره تاعي تكون هنا في الوسط. كيفاش راح ندير باش الطائره تاعي راح تكون في الوسط؟ اوتوماتيكمون خلاص لا بريز راهي ديناها. داكوغ. حبيت برك الطائره ندنيها بلا ما يصرى حتى حاجه. عندي حاجه اسمها اوتي ديبلاسمون. اوتي ديبلاسمون واش يديروا كيفاش نخدم به؟ زومي شويه نجي نسيليكسيوني هاد لا بياس هكذا داكوغ ونرفدها وندنيها هكذا. واش راح يصرى دوكا؟ ندير اونطري كونترول دي. هنا واش صرا؟ الطائره ديالي اللي كانت منا بون نحي لي ريبار هادوما اوتوماتيكمون دام راكم تشوفوا فيهم في افيشاج نروح فيناتر افيشاج ومادامهم سي لي ريبار افاسي لي ريبار راحوا صح. اوتي ديبلاسمون ديالي ديبلاسيت الطائره منا وجبتها لهنا. داكوغ. وشنو ما نقى هاد البلاصه اللي كانت وشنو هنايا بقات لي شويه كاين شويه مشاكل هنايا. نقدر نعاود نولي اوتي كوريكتور تاعي سامبل نورمال ونروح نمشي هنا ونزقم واش كاين هكذا. هذه بالنسبه لي 3 زوتي تاع كوريكس لي 4 زوتي هذوما تاع لي كوريكسيون. صح. نزيدو نجيبو ايماج واحده اخرى ونشوفو واش راح نديرو بها. بون ليماج هادي صغيره نسيو فيها نديبلاسيو هاد الشجره كامل كيما راهي نديبلاسيهم نبدلو لها بلاصتها. صح. واش نروح ندير؟ نروح
نحيها كامل. الحاجه الاولانيه نروح نسيي نحي كامل هاد الشجره. نجي لوتي بياس، نسيليكسيوني الشجره هكذا. بون هاي نزيدو ندو الظل تاعها معليش كومسا. هاد لابياس نروح نشوف جهة اللي تشبه لها هكذا، وشنو نحط الغازون ونخليه كلش كيما راه. اوب نديرها كونترول دي، كانت هنا ليماج، كانت هنا الشجرة وراحت. الوغ هنا قدرت نديبلاس قدرت نحي كامل الشجرة تاعي بالليماج تاعي وبلا ما نفسد لي بيكسل تاع ليماج تاعي. كونترول زاد دوكا نقدر نخلي لا سيليكسيون هادية ونجي لوتي ديبلاسمون. اسكو نقدر نديبلاسيها كامل؟ نديبلاسيها هكذا. وشنو نحطها في بلاصه لي شوفوا الغازون نحطو اكزاكت مع الغاز. ندنيها شويه هكا نحيد. واش راح يدير اوتوماتيكمون؟ جوست ما ندير انا اونطري ولا نجي نكليك هنايا نخليه يخدم. كونترول دي راهو جاب لي جاب الشجره هذيك قطعها منا جابها لهنا. وشنو كاين شويه مشاكل اللي نقدر انايا دوكا نروح نريكتيفيه. مثلا نجي دوتي كوريكتور لوكاليزي نصغر شويه ونجي نحي هاد الزياده الظل مادام ما كانش، وبيان نجيب الظل هذاك ونجي نحطه هنايا. داكوغ نفس الشيء. وليسونسيال الواحد يعرف يخدم بلي زوتي. نزيدو نجيبو فوطو واحده اخرى مثلا نفس الشيء تما. نفس عندي طائره هنايا حبيت نديبلاسيها ولا نبدلها بلاصتها ولا نحيها، بصح وشنو حبيت هاد المره نمد لكم راكورسي خفيف اللي نحي به. حبيت نحي هاد الطائره راكورسي خفيف. نجي نسيليكسيوني مثلا هاد الطائره داكوغ وندير شيفت اف 5. جيست نكليك على شيفت اف 5 تجيني غومبليغ لا فيناتر غومبليغ. ندير انولي منين نجيبها ايديسيون هنايا ندير غومبليغ داكوغ. جيست ندير غومبليغ هنايا كولور دو بروميير بلون تما هادي، كولور داغيغ بلون تما هادي، ولا كولور انا نخير كولور، ولا موتيف انا نخير موتيف، ولا ليستوريك سا ديبون، ولا كونتوني بريزون كونت ندير كونتوني بريزون كونت وندير اوكي. كونترول دي تنحات الطائره كامل داكوغ. هذه لا فيناتر غومبليغ. نزيدو نشوفو لا فيناتر غومبليغ بطريقه واحده اخرى في فوطو واحده اخرى. نروح نجيبو لا فوطو. مثلا عندي هاد لا فوطو وحبيت نحي كامل هاد المراه اللي راهي دير في التسلق في الحبل داكوغ. حبيت نحيها كامل. كيفاش راني راح ندير؟ اسكو نروح نوتيليزي اوتي كوريكتور لوكاليزي نسيو نكبر ونجي لهنا ونجوز عليها كامل كيما راهي. هوب نشوفو شنو راح يصرى. او يدير كوريكسيون بيان سير قلت لكم ما تخدموش به بزاف مي هكا راح نكثروا لا شارج على العرض. بون كيما راكم تشوفوا ما خرجش ما فيناش الخدمه 100%. كونترول زاد. واش نروح ندير؟ نسييها بشيفت اف 5 اللي هي غومبليغ. نروح نسيليكسيوني سوا سيليكسيوني بوش حبيت باغ اكزومبل لوتي لا سو بوليغون نجي نسيليكسيوني هادي هكا. جاتني لا سيليكسيون. واش نروح ندير؟ شيفت اف 5 كيما قلت لكم اوكي ونخليه يخدم. كونترول دي. هاي كيفاش ولات ليماج تاعي. بيان سور ماشي 100% مي اوفيسيال مانيش رايحه تبان. نقدر نقي كامل واش كاين هنايا. مثلا نزيد هادية داكوغ نزيد باغ اكزومبل هادية هكذا بليتو نزيد هكذا. ما عجبتنيش وشنو هادية نروح نزيد نسيليكسيونيها. واش نروح ندير؟ شيفت اف 5 اوكي ونخليه يخدم الخدمه ديالو. كونترول دي. هاي ليماج كيفاش كانت وليماج كيفاش ولات. بون كان هذا بالنسبه كيفاش نديرو لي كوريكسيون لي بيكسل. بون دوكا كاين اوتي زادو اميليوراوه في فوتوشوب 2019 فوتوشوب 2020. نشوفوا شنو هو يتشبه لا فينات، هو يتشبه الغومبلير داكو مي شويه باش نبريسيزيو الخدمه تاعنا به اللي هو
كونترول زاد نعاود نرجع للمرة هادية. واش نروح ندير؟ نسيليكسيوني المرة هادي، كونترول زاد نخلي لا سيليكسيون تاع مقبل. داكوغ. ونجي لهنايا ايديسيون، جيست ندير لا سيليكسيون تاعي، نجي ايديسيون رومبليساج دابري لو كونتوني. حنا شفنا رومبليغ، داكوغ، ودوكا راح نشوفو رومبليساج دابري لو كونتوني. بلا ما تكون هادية ما كانش في باغ اكزومبل في سي اس 6. داكوغ. نخرجها، شوفوا واش خرج لي هنايا. خرجت لي لا فيناتر ابيرسي. لا فيناتر ابيرسي مثلا نجي نحطها هنا. الوغ وشنو هو هنايا؟ واش مدلي؟ نصغر شويه هنا ونجي ندني لا فيناتر. هذه تسمى بور لانستون واش صرا كي درت لا سيليكسيون تاعي كي شغل رومبليغ، راح اخذ بعين الاعتبار كامل ليماج، باش يدير لا كوريكسيون تاعو هنايا. داكوغ. نزومي شويه، راكو تشوفوا باللي هنا ماشي مسقمه. داكوغ. كيما شغل رومبليغ. علاش؟ هنا جاني كي نجيب كيرسور، شوفوا لا سوري هنايا مدها لي بالناقص، بمعنى شوف عمر لي هاد الجهه بصح بلا ما دير في حسابك كاين هاد الشجره. نروح نقص الشجره هذه جيست الناحيه يدي من لا سوري. واش راح يصرى؟ شوفوا من الكوتي دروات باللي هنا دوك تتبدل، صح؟ عايزه تتبدلت هنا، نقص او يخدم على كل حال. او ميم لو طون اللي راني نخدم انا منا او يمد لي لابيرسي هنا. زادت تسقمت شويه ليماج تاعي، نزيد نقول له زيد نقص لي هاد الكوتي، ما سي با لا بين تدي لي هاد الكوتي، ما ديرلوش حساب. نزيد نشوف اسكو تخدمت منه، سي بيان. نزيد نقول له بون هاد زياده كامل ما نسحقهاش باسكو كاين جون وانا ما نسحقش الجون، تما ما تاخذهمش بعين الاعتبار حتى نخرج في الريزلت تاعي فين. راكم تشوفوا كيفاش راهي تتبدل. كي نكمل ندير اوكي كونترول دي، ليماج تاعي كيفاش ولات. تما كانت كاينه هنايا اون فام، دوكا ما كاش. ان شاء الله يكون الدرس عجبكم ومفيد. ومازالوا على كل حال مازال كاين ان شاء الله. مازال ما بديناش في فوتوشوب، تقدروا تقولوا مازال ما بديناش في فوتوشوب. ان شاء الله ما يكونش ثقيل عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.